وبركاته. معكم منصور مدين معكم فيديو جديد، وهذا الفيديو فيديو عن سكيبي تولت الحلقة 76. هذا حلقة مو فيلم، هذا حلقة من فوق نفسه. ويلا بينا. اوكي، تبدأ الحلقة بمجموعة من السكيبيدي، وذول السكيبيدي كانوا يهجمون على شيء، ولا على بالكم كانوا يهجمون على الكاميرا مان، لا، كانوا يهجمون على، احذروا مين، على الاسترو. ضرب التسريب هذي شفتي، يعني نزلت فيه تسريبات عن الحلقة 76 من سكيبي تويلت. هذا بارت 1، توني منتبه في بارت 2، ويظهر سكيبيدي اوكي من دون متفجرين، يضحي بنفسه كالعادة ويقتلونه، وبعدها يظهر سكيبيدي من دول اللي ظهر في الحلقة 74، يدمرهم كلياتهم. شوف الكاميرا مان وإذا اللي قاعد يصور هو يعتبر لارج. شوف سكيبيدي تدري يعني كاميرا لارج قاعد يصور كاميرا مان بس وسط نقدر نقول. هذا السكيبيدي صار مثل فمه سلاح. وين يظهر سكيبيدي قبل يقتله، ودقيقة توني مستوعب ان هذا سكيبيدي يشبه الميمز الشهير للحرب. اكو ميمز شهير للحرب، لشخص ذاك الشخص اللي يحارب، تتذكرونه؟ هيجي كان مصدوم وهو الحرب، يلا مع الحرب والحرب. بعد قوي وقاعد مشع، ذاك يطلق عليه ويظهر سكيبيدي دبابة، حرفيا هذا سكيبيدي دبابة. وين يقطع وين يبتسم بس ما يتأثر بالنهاية، استغرب يقول لا ما يصير انتبه. الغريب لابس طاقية مالت شباب للحين الحب. ودقيقة اشو هذا اكو كاميرا هيجي كان على عجلة، اي والله كان اكو كاميرا هيجي وكثير اشياء، بس اشوفكم اوضح. كاميرا والله كان شوفوا اعتقد هذا مأخوذ فكرة من السماعة المرحاة، او هذا السماعة كانت مرحاة ضرب الحلقة 74. اوكي، ضرب الحلقات قديمة، ويظهر سكيب استو قتلهم، ظهر كريستو ظهر كمان ايش كانت تركض بس الكاميرا ما ضرب الحلقة 56. بعدها ضربوا جلدوا سكيبدي الاسترو، طعنوا اخذ منه سلاح، وهو مثل ما تشوفون عنده قاذفة او صار دفاع يعني وين يتحطوا يصدموا. وهذا يقتبس الحلقة 39 على ما اتذكر. في دقيقة في علامة غريبة بجبهته تشبه الماسونية، ما ادري ليش. شوفوا، او يمكن هذه علامة التدرجات، يمكن هو بالفئة الأقل وهذه الفئة الوسطى وهذه الفئة الأعلى اللي شفناها فعليا. بس يمكن أنا خطأان، وهذه أصلا تلمح للماسونية. لا عادي ما أريد أبالغ، الحين نكمل. يساعده إنه يقوم الكاميرمان اللارج المتطور، نفس الكاميرمان أبو الأشعة القوي، يعني سكيبيدي أسترو من خلفه يطلق عليه. إذا لاحظتم سكيبيدي والكاميرمان متعاونين، بعدها يطلقون عليه بشدة، لكن يظهر السرقة الاسترو عنكبوت. ليش السرقة؟ لأن هذا الاسترو ظهر بعد كثير حلقات عنكبوت الكاميرا، هو من عنكبوت مثل ما راح يظهر، لكن أعتقد إنه راح يظهر بس سرقوه الكاميرا، هم أصلا صنعوه هيك. والله شوفوا راح هو العنكبوت. اوكي نكمل. وقبل لا يطلق على طلقة ثانية شوفنا يطلع قال يا ابو السلام عليكم، جلده حرفيا يطلقوا عليه، وهذا يدل انه ضعيف لانه متأثر بكل سوء. الاسترو ضعفاء، هذا الاسترو ضعفاء، ما بالك لو سكيبيدي حتى لو قوي عنده جلده يصرخ. احلى. شوفوا عندنا الكاميرا هذا 24 ساعة يغير زي بزي زي بزي، يغير بدلة ببدلة وبس. مع السلامة، ان شاء الله يعجبكم.